يا ترى إيه اللي بيأكد إن نتائج الاختبارات في معامل الأدوية سليمة 100%؟ وليه كل جهاز في معمل الأدوية بيعدي على كمية قواعد وورق وفحوصات أكتر بكتير من جهاز زيه بالظبط في معامل الجامعة؟ الإجابة هي عقلية وثقافة الجي ام بي أو الجي ام بي مايند سيت، وده اللي هنوضحه إن شاء الله من خلال الفيديو ده. أهلا بكم في الحلقة الأولى من الماستر كلاس لمعمل الميكروبيولوجي الافتراضي. في فيديو المقدمة احنا شفنا كل الأجهزة اللي هنتكلم عنها، لكن قبل ما ندوس على أي زرار وقبل ما نفتح أي جهاز لازم الأول نتكلم عن عقلية وثقافة الجي ام بي. في الحقيقة قواعد الجي ام بي دي مش محطوطة عشان تزهقنا، هي محطوطة لسبب واحد وهو حماية المريض. احنا لازم نثبت ان نتائجنا صح بنسبة 100%، وان الدواء بتاعنا آمن وفعال، والإثبات ده بيبدأ من الأجهزة. وعشان كده هنتكلم عن مفاهيم الجي ام بي الخاصة بالأجهزة دلوقتي. المفهوم الأول هوية الجهاز أو الإكويبمنت اي دي. أول قاعدة في الجي ام بي بتقول اللي ما نقدرش نعرفه ما نقدرش نتحكم فيه. We can't control what we can't identify. عشان كده كل جهاز جوه المعمل كبير أو صغير لازم يكون ليه شهادة ميلاد رسمية، اللي هي الإكويبمنت اي دي أو الرقم الكودي بتاعه. هتلاقي ملصق معدني أو تيكت زي ده على كل جهاز. ده هو هوية الجهاز. من اللحظة دي بيبدأ ملف الخدمة بتاع الجهاز ده، وبنسجل فيه كل حاجة بتحصل له. المفهوم التاني المعايرة أو الكاليبريشن. ببساطة المعايرة بتتعمل للأجهزة اللي بتقيس وتديني قراية، زي الميزان أو الترمومتر أو جهاز البي اتش. إيه الهدف منها؟ الهدف إني أتأكد إن القراية اللي الجهاز بيطلعها صحيحة ومطابقة لمرجع أو ستاندرد أنا بثق فيه. وهنا بيجي مصطلحين مهمين، مصطلح الريفرنس ماتيريال اللي هي المادة المرجعية، ومصطلح التريسابيليتي اللي هو التتبع. مثلا أنا بعاير الجهاز بتاعي اللي هو في المثال ده هيكون الميزان باستخدام ريفرنس ماتيريال، يعني أوزان قياسية معتمدة، والأوزان دي نفسها اتعايرت في معمل أكبر باستخدام أوزان أدق لحد ما نوصل بسلسلة المعايرة لغاية الناشونال ستاندرد انستيتيوت، يعني المعهد القومي للمعايرة، والسلسلة دي اسمها التريسابيليتي أو التتبع. خلينا نبص على مثال حقيقي لشهادة معايرة. دي شهادة خاصة بميزان تحليلي أو analytical balance. لما بتجيلك شهادة زي دي إيه اللي لازم تبص عليه؟ أولا المعلومات الأساسية. أول حاجة اتأكد إن الإكويبمنت اي دي مظبوط. فمثلا في حالتنا هنا هيكون بال شرطة 101. وأهم حاجة next calibration due date، يعني تاريخ المعايرة اللي جاي. لو التاريخ ده عدى يبقى الشهادة دي ملهاش قيمة والجهاز ما ينفعش نستخدمه. ثانيا معلومات التتبع أو التريسابيليتي. بص في قسم الستاندردز يوزد، هنا بيقولك إن نستخدم OIML F1 Class Certified Weight Set، وإن الأوزان دي نفسها سارية ومتعايرة. كده إحنا ضمننا التتبع. تالت حاجة بيانات المعايرة أو الكاليبريشن داتا، وده أهم جزء. هنا الفني استخدم أوزان مختلفة زي العشرة جرام والخمسين جرام والمية جرام والميتين جرام. بص على خانة الأز فاوند، يعني القراية اللي لقاها كانت كلها نتائجها باص، يعني مطابقة للمواصفة. وخانة الأز ليفت يعني القراية اللي ساب الجهاز عليها برضو باص. آخر حاجة البيان النهائي أو الفاينل ستيتمنت. تحت خالص في آخر الشهادة الفني بيكتب نتيجة المعايرة النهائية على هيئة ملخص زي readings were found to be within tolerance، يعني القراءات كلها كانت ضمن الحدود اللي مسموح بيها. وأخيرا الفني بيوقع ويكتب التاريخ اللي اتعملت فيه المعايرة. كده الشهادة دي بقت وثيقة رسمية تثبت إن الميزان ده قراءاته مظبوطة وسليمة. المفهوم الثالث الفاليديشن، يعني التحقق. طيب احنا اشترينا جهاز جديد، هل ينفع بمجرد ما نطلعه من الكرتونة نحطه في المعمل ونشتغل بيه على طول؟ الإجابة وفقا لقواعد الجي ام بي هي بالتأكيد لا. أي جهاز جديد لازم يعدي على عملية اسمها الفاليديشن أو التحقق من الصحة، وده بيتم في مجموعة مراحل متتالية. أولا الديزاين كواليفيكيشن، واختصارها الدي كيو، يعني التحقق من التصميم. دي مرحلة بتتعمل قبل شراء الجهاز، ومعناها هل الجهاز اللي هنشتريه ده هيكون مناسب لاحتياجاتنا؟ هل مواصفاته متطابقة مع اللي احنا عايزينه؟ يعني كمثال ما ينفعش نشتري اوتوكلاف حجمه صغير واحنا عندنا كميات ميديا كبيرة او بنخطط لزيادة حجم الشغل في المستقبل. في المرحلة دي بنعمل ريسك اسسمنت، يعني تقييم لكل المخاطر اللي ممكن تقابلنا اثناء استخدام الجهاز.
أو ممكن تأثر على عمله أو تأثر على النتائج المرجوة منه. ومن الخطوة دي بنطلع بحلول لكل حاجة عشان في النهاية نحدد جميع المواصفات المطلوبة للجهاز، وده اللي بنسميه ال User Requirement Specification، واختصارها ال URS. ثانيا ال Installation Qualification، واختصاره ال IQ، يعني التحقق من التثبيت والتركيب. الخطوة دي بتتعمل بعد ما خلاص اشترينا الجهاز ووصل للمعمل بتاعنا. الاي كيو بيتأكد اذا كان الجهاز اتركب صح ولا لا، يعني هل اتركب في المكان المخصص ليه بصورة صحيحة، وهل لو الجهاز مطلوب ليه يوتيليتيز يعني خدمات زي وصلات الكهرباء والمية والهواء المضغوط او البخار النقي، هل بتكون متوفرة ومظبوطة، هل الكتالوجات وشهادات المنشأ بتاعته موجودة. احنا هنا بنوثق ان الجهاز اتحط في مكانه صح. ثالثا الاوبريشنال كواليفيكيشن، واختصارها الاو كيو، يعني التحقق من التشغيل. دلوقتي عايزين نتأكد ان الجهاز شغال زي ما الشركة المصنعة للجهاز بتقول. هل كل زرار بيأدي وظيفته مظبوط؟ هل الانذارات او الالارمز شغالة؟ لو هو اوتوكلاف هل بيوصل لدرجة حرارة 121 درجة؟ احنا هنا بنختبر وظائف الجهاز نفسه بغض النظر عن شغلنا. رابعا البرفورمانس كواليفيكيشن، واختصاره البي كيو، يعني التحقق من الاداء، ودي اهم خطوة. فمثلا بعد ما الاو كيو قال ان الاوتوكلاف بيوصل لدرجة حرارة 121 درجة، البي كيو دوره يتأكد هل هو بيعقم الميديا بتاعتي انا مظبوط، هل هو بيعقم اكتر حتة صعب البخار يوصل ليها. هنا احنا بنعمل تحدي للجهاز وبنخليه يثبت انه قادر يعمل الشغلانة المخصصة بتاعتي جوه معملي حسب ظروف المعمل وكمية الشغل المطلوبة. لما الاربع خطوات دول يخلصوا بنوقع على بروتوكول الكواليفيكيشن، وبكده الجهاز ده بياخد رخصة انه يدخل الخدمة. المفهوم الرابع الفرق ما بين الكاليبريشن اللي هي المعايرة والفاليديشن اللي هو التحقق. دي نقطة بتلخبط ناس كتير. ايه الفرق ما بين الكاليبريشن والفاليديشن؟ ببساطة المعايرة او الكاليبريشن زي ما قلنا قبل كده بتتعمل للأجهزة اللي بتقيس، زي الميزان او الترمومتر او جهاز البي اتش. هنا انا بعاير الميزان عشان اتأكد انه لما يكتب لي 1 جرام هما فعلا 1 جرام، يعني المعايرة بتضمن صحة القراية. لكن الفاليديشن بيتعمل للأجهزة اللي بتعمل بروسيس أو عملية زي الأوتوكلاف أو الحضانة. أنا بعمل فاليديشن للأوتوكلاف عشان أتأكد إن عملية التعقيم اللي بتتم جواه مظبوطة وموثوقة كل مرة. يعني الفاليديشن بيضمن صحة العملية كلها، وده معناه إن الفاليديشن ممكن يشمل الكاليبريشن كخطوة من خطواته. فمثلا عشان أعمل فاليديشن للأوتوكلاف بحتاج أعمل كاليبريشن لحساسات الضغط والحرارة جوه الأوتوكلاف عشان أتأكد من صحة قياساتهم. لو حاسين انكم لسه محتاجين شرح او تفاصيل اكتر لتوضيح الفرق ما بين الكاليبريشن والفاليديشن اكتبوا لي في التعليقات عشان ممكن اعمل فيديو مخصوص مفصل للموضوع ده. المفهوم الخامس التوثيق في السجلات. خلاص الجهاز اشتغل، ازاي نثبت انه شغال صح يوميا؟ ده بيتم عن طريق 4 سجلات وهم كالآتي. 1 سجل التشغيل او الاوبريشن لوج بوك، وده بيتسجل فيه مين شغل الجهاز وامتى وليه. رقم 2 سجل التحقق والمتابعة أو ال Verification and Monitoring Logbook، وده بيتسجل فيه عملية التحقق والمتابعة الدورية للجهاز عشان نطمن على صحة قراءات الجهاز قبل كل مرة بيستخدم فيها. وهنشوف التفاصيل دي كلها وأمثلة عليها إن شاء الله في الفيديوهات اللي جاية، فاشتركوا في القناة دلوقتي وتابعونا. رقم 3 سجل النظافة أو ال Cleaning Logbook، وده بيوضح مين نظف الجهاز وإمتى وإزاي. رقم 4 سجل الصيانة أو المينتنانس لوج بوك، وفيه بنسجل مين عمل صيانة أو معايرة وإمتى وإيه نوع الصيانة اللي اتعملت. بال4 سجلات دول إحنا بنقدر نتبع تاريخ حياة الجهاز من يوم ما اتولد لغاية آخر يوم في استخدامه أو خروجه من الخدمة. المفهوم الخامس هو سلامة البيانات أو الداتا انتجريتي. كل اللي فات ده، كل الورق والتقارير والسجلات ملوش أي قيمة لو ما بيحققش حاجة اسمها سلامة البيانات أو الداتا انتجريتي. القاعدة الذهبية في شغل الأدوية بيقول if it is not written then it is not done، يعني اللي ما اتكتبش يعتبر ما اتعملش، والأهم إنه لو اتكتب لازم يتكتب صح. النظام ده عبارة عن مجموعة من المفاهيم بنختصرها في حروف كلمة الكوا بلس. يعني باختصار أي معلومة بنسجلها لازم تكون attributable، يعني معروف مين اللي كتبها، legible، يعني مكتوبة بصورة واضحة عشان تكون مقروءة ومفهومة،
contemporaneous يعني كتبت في ساعتها بدون تأخير مش تاني يوم. original يعني ده المصدر الأصلي للمعلومة أو نسخة طبق الأصل المعتمدة. accurate يعني دقيقة ومظبوطة. complete يعني كاملة وما فيهاش أي حاجة ناقصة أو بيانات محذوفة. consistent يعني ماشية بتسلسل زمني ومنطقي وما فيهاش تناقض. enduring يعني هتفضل موجودة ومحتفظة بجودتها ومقروءة طول فترة حفظها. available يعني نقدر نوصل لها ونطلع عليها بسهولة وقت ما نحتاجها، سواء كانت للمراجعة أو للتفتيش. دي القواعد اللي بتحكم شغلنا، وده هو الجي ام بي مايند سيت. وبكده احنا بنكون فهمنا المبادئ والمفاهيم المطلوبة ولبسنا نظارة الجي ام بي اللي هنشوف بيها كل الأجهزة داخل المعمل، وبقينا جاهزين نبدأ جولتنا في المعمل. في الحلقة اللي جاية إن شاء الله هنبدأ بأول خطوة في الورك فلو بتاعنا، وهنطبق كل القواعد دي على أول مجموعة من الأجهزة في وحدة مراقبة الخدمات والمرافق داخل المعمل اللي بنسميها اليوتيليتيز اند فاسيلتي مونيتورنج ايكويبمنت. لو عجبكم المحتوى ما تنسوش تدعمونا بلايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم الحلقات اللي جاية بأول بأول، واشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.